السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. هنعمل النهاردة الخبز العراقي، خبز مفيش أجمل منه في فرن البيت من غير تنور. هو طبعا له تنور مخصوص، هنعمله في فرن البيت بطريقة جميلة وإن شاء الله يعجبكم. هو شبه كتير العيش المصري بتاعنا بس بيختلف في طريقة الشغل. هنشوف مع بعض هنحتاج ايه. عندي هنا دقيق هاف وهاف، عندي نص هول ويت ونص جميع الاستخدامات، 5 كوبايات تقريبا. معلقة صغيرة ملح، وعندي معلقة متوسطة خميرة، ممكن تحطوا معلقة كبيرة، وشوية صغيرين من السكر معلقة صغيرة. وعندي 3 كوبايات مية دافية، ممكن احتاج شوية كمان. هنزل بالحاجات الجافة، الملح ورشة السكر. طبعا الرشة دي بس علشان تنشط لي الخميرة، احنا بنحطش عليه سكر زي العيش بتاعنا المصري بالظبط. شوية بس كده نشطوا الخميرة وقلبتهم، وبعدين نزلت بالخميرة وهنزل بالمية واحدة واحدة، مش علشان كمان العجينة ما تطراش مرة واحدة، علشان العجينة تتخدم كويس ونعجنها كويس، ما ننزلش بالمية كلها مرة واحدة. زي ما هتشوفوا هعجنه الطريقة بسيطة جدا، بس هنشتغل في العجينة شوية. بنزل شوية شوية علشان العجينة يعني يبقى قوامها حلو، أنا متحكمة فيه، وفي نفس الوقت ما يبقاش فيها أي كلاكيع. بنزل شوية بشوية لغاية ما الدقيق كله يشرب المية. شوية بشوية كده، دول 3 كوبايات على 5 كوبايات من الدقيق. طبعا أنا بعجن، ممكن أعجن وأعرف مقدار العجينة. أنا عيرت علشان أقول لكم أنا ضفت قد إيه، وبفضل أعجن فيها. واخد كمان كده ايه شوية صغيرين من المية علشان ابتدي اعجن فيها بالطريقة دي. لو انتوا هتعجنوا في الميكسر بتنزلوا برضو بنفس الطريقة شوية بشوية، وبنفضل نعجن فيها لغاية ما قوامها يبقى حلو. العجينة متبقاش يابسة لكن ما بخليهاش تبقى سايلة. زي ما هتشوفوا القوام هيبقى شكله ايه في الاخر. بعجن فيها شوية، وطبعا ببل ايدي كده بالمية علشان اعجن فيها وهي بتقبل المية. هو حلو جدا ان انا بحب الهول ويت، بضيف زي ما انتم شايفين شويه من الميه. قلبت خليط من الاتنين. طبعا في دقيق مخصوص ليه للعيش العراقي، بيبقى اكيد في البلاد. احنا هنا ممكن بنستخدم هول ويت مع دقيق ابيض، دقيق جميع الاستخدامات. وزي ما انتم شايفين قوام العجينه عامل ازاي، عجينه لينه لكنها مش سايله. هو ده القوام بتاعها. هغطيها بقى، اسيبها تخمر زي ساعه لغايه ما ترتفع وحجمها يتضاعف. بغطيها بكيس بلاستيك، ممكن تضيفوا نقطة من الزيت كده خفيفة علشان لو ارتفع جامد يعني وضيقة الحاجة اللي هو فيها ما يلزقش فيها. هنا بعد الخمر تقريبا اخدت ساعة، وهبتدي ارش شوية من الدقيق. هحط دقيق هول ويت زي ما انتوا عايزين، رشة كده من الدقيق. ومعايا زيت، هبل بس ايدي بل خفيف علشان اقطع العجينة، ولما اسيبها ترتفع الوش ما ينشفش ويفضل شكلها جميل واملس. بتقطعوها بالحجم اللي انتوا عايزينه. الحجم ده علشان انا بحب اعمل الرغيف كبير، وهتشوفوا شكله قد ايه في الاخر، قوامه قد ايه وسمكه. وبقطعه، يعني ممكن دي تعمل لي 5 بالحجم الكبير ده. زي ما انتوا عايزين تقطعوا اصغر متوسط، كل واحد حسب اللي عايزه. هغطيها واسيبها ترتاح شوية زي 10 دقايق ربع ساعة لغاية ما العجينة ترتفع. طبعا الفرن من قبل ما اقطع وانا مشغلاه. دي المخدة انا عملتها من مخدة، حطيتها في كيس بلاستيك وربطتها في كيس مخدة علشان اعملها المخدة بتاعة العيش اللي بيستخدموه في التنور. اللي عنده مخدة مدورة هيكون اسهل، تحطوا فيها كيس بلاستيك وتغطوها بكفر هتشتغل. وبالشكل ده ربطتها وهبتدي اشتغل بيها زي ما هتشوفوا. الفرن سخن جدا، وطبعا عندي الحجر الستون اللي قلت لكم عليه انا بستخدمه في الخبز. الفرن على اعلى حراره 550 فهرنهايت، اللي هو هيبقى حوالي 300، هيبقى حوالي 230 او 250 بالسلس، 250 260 اعلى حراره. وهبتدي افرده كده. طبعا ايدي مبلوله خفيف بالزيت، عايزين تحطوا دقيق بس طبعا كده احسن، بيبقى شكله جميل لما بيستوي. وبنفضل نفرد فيه كده. اللي هيبقى صعب عليه الحركة دي، هي مش صعبة ولا حاجة، العجين مش طري. وفي نفس الوقت ممكن تفرده بالعصا او الرولر بين، وبعد كده تعملوه. بس الطريقة دي على فكرة بتبقى حلوة، زي ما هتشوفوا شكله قد ايه بيبقى خفيف وبيستوي حلو جدا، بيبقى فيه فقاعات حلوة قوي.
المردنة او الرولر بين العصارة اللي بنستخدمها ما بتخليش القوام زي ما هو كده، زي ما هتشوفوه تبقى العجينة هشة وجميلة. وهبتدي على الحجر هنا سخن والفرن على اعلى حرارة، هدخلها على الفرن. حسيت بقى خلاص الحرارة حلوة، بطفي من تحت وبشغل من فوق. الحجر سخن بقى شغالة على حرارة البرويل، وما بياخدش كده كام دقيقة وبيبتدي يخش في السوا. زي ما انتم شايفين ما شاء الله بيحمر زي من غير اي حاجة، ولا فيه دهون ولا لبن ولا اي حاجة. وكده بيستوي واخد اللي بعده. طبعا زي ما قلت حرارة الفرن لازم تبقى عالية، وبنفرد كده على الاطراف ونبتدي اعمله كده بايدي كده رايح جاي كده بالشكل ده علشان افرد شوية، وبعدين اخد على المخدة دي وافرد الاطراف. حلو قوي وعجينة بسيطة بجد، من اجمل انواع الخبز والواحد ياكل بيه اي حاجة، يعني حلو قوي قوي. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما تقلقوش الطريقة بسيطة، انتوا لو اتبعتوا الخطوات دي هيطلع معاكم احلى عيش. وبسحب الحجر بنفس الطريقة واحط طبعا دي حتة لو جت كده بنظبطها بعد شوية لما تبتدي العجينة تشف شوية. وزي ما انتوا شايفين هو زي عجينة العيش المصري بتاعنا، لكن الشغل فيه بالطريقة دي مفيش اسهل منه وما بياخدش وقت. وكمان الحجر ده اكثر من رائع في تسوية العيش عموما. زي ما انتم شايفين بعمل عليه كل حاجة، وكمان بيغنينا عن التنور، يعني بخبز عليه كل انواع العيش. هعملكوا انواع مختلفة كتير وهتشوفوا عليه يعني مختلف انحاء العالم ان انا بستخدم الحجر ده قد ايه جميل. مش بس البيتزا ومخبوزات، لا كمان انواع العيش المختلفة بيغني عن التنور. العيش الافغاني كان بيبقى حلو قوي. ان شاء الله نعمل انواع كتيرة، انتظروا وصفات تانية للعيش بقى انواع مختلفة من بلاد مختلفة ان شاء الله. وبإذن الله تجربوا العيش ده يعجبكم بجد، العيش ده أكثر من رائع. وكده خلاص خلصت. أتمنى الوصفة تعجبكم، وبستنى الكومنت لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك. ثانك يو فور واتشنج. أشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.